غير القحاب اللي يتكيفوا. شكون بنتي؟ شكون؟ طلقت يا البنات، طلقت. واش تسحقي؟ نغسل. يا إما كان يخسر فيا بواحد الخزرة ريوك في فمي من قوة الخوف، حاشاكم بالتحدي. عرفت راكم جادين يا نسا. ما ديروليش ال politique في الحمام. لا بالكم واش الفرق بيناتكم عند الرجال؟ والو. انتي باشي وانتي décapotable. نسيش بالعين، عم بالك تخلعني بشعيرات لحيتك. واش قال؟ انا عيشه، انا خمجه عيشه بنت الامام بن علي بن عمر.